السلام عليكم لي شيف. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ان غاتو اللي سميتو اندريا. غنديروا ان غاتو بور 6 بيرسون، ان اونترومي دو 6 بيرسون. لي كومبوزون ديالو اللي هما ستروزل داموند بسكوي على كويير، ان كولي دو فرومبواز و اون موش شوكولا بلون ايميسيوني. اول حاجه كنبداو بها في هذا لو غاتو هو لو ستروزل داموند اللي غادي نحتاجو فيه لا بودر داموند اكبل، سكر سمول، لو بور، لا فارين و لو سيل. دونك بالنسبه لو ستروزل كنديروا لي كومبوزون ديالنا كاملين دقه وحده في الباتور. درنا الزبده والسكر، دابا غنزيدوا عليهم لا بودر داموند اكبل، كنخدموهم مزيان. في الاخر كنزيدوا لا فارين و لو سيل. ملي كنديروا لي زانغريديون ديالنا كاملين في الباتور كنخليوها تجمع تولي عندنا اون بات. ابخي كنسرحوها اونتر دو فوي غيتار ولا بابي كويسون وندخلوها للثلاجه ترتاح، ونقطعوا لا فورم اللي بغينا على حساب لو سيركل اللي غنخدموا فيه ولا لو مول اللي غنخدموا فيه لو غاتو. لا بات ديالنا دابا هي وجدات، نحيدوها نديباراسيوها من لا باسين ديالها، كتكون بحال هذا الشكل. دابا غنسرحوها ما بين جوج ورقات ديال بابي كويسون تكون ليبيسور ديالو رقيقه وندخلوها يرتاح في الثلاجه. دونك كيف ما كنشوفوا كنديروها اونتر دو فوي دو بابي كويسون وغنسرحها رقيقه. دابا ملي كنسرحها بحال هكا رقيقه ليبيسور ديالها خاصها تكون اونتر 2 الى 3 ملم باش حيت هو اللي غيكون لا باز ديال الكاطو. دونك ملي غنقطعوا الكاطو ما توحش لينا في التقطيعه ديال في لا ديكوب ديال الكاطو، يبقى داكشي غادي ايكيليبري. دابا ندخلوها ترتاح في الثلاجه تتقصح باش تجينا ساهله في لا ديكوب بلومبورت بياس اللي غنخدموا به. اون اتوندون ان شاء الله يبرد لينا لو ستروزل اللي درنا في الثلاجه باش نقطعوه. غنبداو في لا بريباراسيون ديال البسكوي على كويير. ليطاب الثانيه اللي هي لو بسكوي على كويير غنحتاجو البيض البيض، سكر سمول والصفر ديال البيض، لا فارين ولا فيكول دو بوم دو تير. اول حاجه كنبداو كنمونطيو لي بلون مع السكر شويه بشويه، كنخويو لي بلون ديالنا كاملين. كنخوي السكر ولكن كنخويه على 3 المرات باش نسيري به لي بلون باش يجوني لي بلون واقفين شادين مزيان في راسهم وشويه، وكنمشي على فيتاس موين. كما قلنا كنمونطيو لي بلون شويه بشويه، كنزيد السكر مره شويه بشويه، المره الاولى المره الثانيه والمره الثالثه. وكل خطره كنزيد في لا فيتاس. دونك لي بلون ديالنا هما دابا طلعوا مزيان، غنقص شويه في لا فيتاس وغنزيد لي جون كاملين دقه وحده. صافي هما تميلونجاو، غنحبس نديباراسي نحيد الفوي. كتكون لا تيكستور ديالها بحال هكا. كناخذوا ماريز وكنخلطوا لا فارين ولا فيكول دو بون دو تير اونصومبل، وديما لو ميلونج كيكون بشويه باش ما نطيحوش لاباراي ديالنا. ديما لو ميلونج كيكون بحال هكا من التحت للفوق. دونك لي بيسكوي ديالنا ها هو وجد، على التكستور ديالو كتكون بحال هكا. دابا غندريسيو في سور اون بلاك ديسيل بات على حساب لا فورم اللي غنخدمو ديال لو غاتو اللي غنخدمو. دونك ملي وجد لينا بسكوي على كويير دابا غنديرو في لابوش ديالنا وغندريسيو على حساب لا فورم ديال الغاتو اللي غنخدمو. كندريسيو ان سيلندر بحال هكا. دونك كما شفتوا لو بسكوي ديالنا ها هو واجد. دابا غندخلوا للفران فواحد درجه الحراره اللي هي 170 ما بين 12 حتى 14 دقيقه. بالنسبه لا تخوازيام ايطاب ديال لو غاتو ديالنا اللي هو كولي جيليفي دو فرومبواز، غنحتاجو لا بولب دو فرومبواز، سكر سمول ولا ماس جيلاتين. اول حاجه كنديرو هي لا فرومبواز و لو سكر كنديروهم يسخنوا.
كنديرو اون ايفوليسيون لا فرومبواز و لو سكر، كنحركوهم مزيان، في الاخر كنزيدو لا ماس جيلاتين وكنخويهم في دي سيركل يكونوا صغر من لو كاطو اللي غنديرو باش يكون ان كولي اللي غيجينا وسط لونترومي. نحركو اون فوا كيسخن هاد الفرومبواز كتسخن، كنزيدو لا ماس جيلاتين اللي هي دايبه. دونك ها لا فرومبواز ديالنا سخنات هي السكر، غنزيدو لا ماس جيلاتين صافي. دابا اون فوا سخنات ديريكتومون كنديروها في لو سيركل اللي قلنا قبل وندخلوها لا سيلول ولا سورجيل باش تشد في راسها باش يعطينا داك لو كولي دو فرومبواز اللي غيكون وسط لونترومي ان شاء الله. دونك لو سيركل اللي قلنا تقريبا في لا ميم طاي ديال لو بيسكوي كوبيير اللي درنا قبيلات، ها هو كنديرو فيه ان بابي فيلم من الجناب باش ملي نخويو هذا الكولي ديال الفرومبواز ما يخرجش لينا من تحت السيركل. ما غنعمروش لو سيركل كامل، كنديرو تقريبا لو ان تيير ديال لو سيركل باش يجي الكولي يكون رقيق، ما يكونش غليظ بزاف باش في لا ديكوب يبان زوين، ما يبانش داكشي كبير بزاف. ابخي كندخلوا للسيلول يشد في راسو مزيان يقصح، عاد كنديرولو. دونك بالنسبه لليطاب الاخرانيه اللي قبل من المونتاج غنبداو في لاموس وشوكولا بلون ايميسيوني اللي غنحتاجو فيها لي زانغريديون اللي قدامنا. اول حاجه شوكولا بلون بيستوبيل اكبل، ليجون 2، لا كريم ليكيد، لا ماس جيلاتين ولا كريم عاوتاني فويتي اللي غنمونطيوها باش نخلطوا لاموس ديالنا. دونك على بركه الله كنبداو اول حاجه كنديروا لا كريم، كنديروها تسخن ا 40 دوغري. لا كريم ديالنا هي سخنات، غنزيدو دابا صفرة البيض اللي عندنا ونحركو اون كويسون ديال بحال اون كويسون ديال لا كريم اونغليز حتى توصل 85 دوغري ونحبس عليها. دونك كنفيريفي لا كويسون ديالنا، اون فوا كتوصل 85 دوغري كنحيدها، نزيد عليها لا ماس جيلاتين، ناخذ الشوكولا بلون ديالنا اكبال اللي عندنا، نخويو في اون باسين تكون كبيره شويه باش نخلطو على راحتنا، ونخويو لا كريم اونغليز على لو شوكولا بلون. كنحركوها مزيان حتى كيذوب الشوكولا كامل، نديروها ميكسور ان كود ميكسور ونخليوها تبرد حتى توصل ل 25 دوغري، نمونطيو لا كريم ديالنا اللي باقا ونخلطو لا موس كامله. دونك اون فوا داب الشوكولا خلطناه ناخذ الميكسور ونميكسيو مزيان بوندون واحد اون مينوت باش يتليسا مزيان هاد لاماس تولي ليس، ما يبقاوش فيها لي غرام، ما يبقاوش فيها حتى شي حاجه، وندخلوها الثلاجه تبرد حتى توصل ل 25 دوغري، عاد نمونطيو لا كريم ديالنا. دونك ها هو دابا ميكسيناه مزيان، نديباراسيو وندخلوه يبرد في الثلاجه. لا كريم اونغليز شوكولا بلون ديالنا هي وجدات بردات، دابا غنمونطيو لا كريم فويتي، ولكن ما نمونطيوهاش بزاف، ما تكونش شاده في راسها بزاف، تكون غير مخفوقه باش لا موس ديالنا ما يكونوش فيها لي غران، تكون مطلوقه سوبل. دونك بسم الله. دونك نحبسو على لا كريم ديالنا تكون لا تيكستور ديالها بحال هكا، كناخدو اون بارتي هي الاولى كنطلقوا بها هاد لا كريم اونغليز وكنحركوا ديما لو موفمون بحال هكا من تحت للفوق صافي. كنديروا لو ريست ديال لا كريم اللي بقى لينا وكنكملوا الميلونج ديالنا ديما لو موفمون من تحت للفوق شويه. لا موس كتجي مطلوقه ما كتجيش شاده في راسها بزاف. ان شاء الله مورا هادي ندوزو ليطاب ديال المونتاج. دونك لي زانغريديون ديالنا كاملين واجدين، البسكوي كويير واجد، لو كولي فرامبواز واجد، لاموس واجده ولو ستروزل نواتيل حتى هو واجد. دونك على بركه الله كنبداو. كنعمروا لو مول ديالنا، انا اختاريت هذا لو مول هذا سي ان اونترومي ديال 6 بيرسون. نعمروا لو مول ديالنا ان تيير د لاموس، كنطابوطي شويه باش لا طاي ديال لو مول. كناخذ لو كولي ديالنا اللي ديجا وجدناه، كنديبوزيه في الوسط، كنابوي شويه باش يطلع. ابخي كناخذ بسكويت كويير ديما كنابوي بحال هكا. كناخذ شويه ديال السيرو فرامبواز، السيرو كلشي كيعرف يصايبو، هذا اباز دو فرامبواز. كنامبيبيو البسكوي مزيان
ابخي كنسدو بلاموس، كنعمر ليه بور مزيان. هذا كيجي كوم كروستيون في الاخر. كنابويي، نزيد واحد شويه ديال لاموس، ها هو لونترومي ديالنا ها هو واجد. غندخلو دابا للسيلول يبقى يبرد مزيان حتى يشد في راسو ويشد لا فورم ديالو، ونديموليه وندوزو لابارتي ديكوراسيون ديالو. دونك الكاطو ديالنا دابا هو وجد، خرجناه من السيلول كيف ما كتشوفوا الشكل ديالو. حنا اختارينا باش نديكوريو بان كلاصاج غوص، لو كلاصاج اللي ديجا كنا شفناهم في لي كابسول اللي دازو. دونك سي لا ميم ميثود، غا لا كولور اللي كتبدل. دونك بسم الله. دونك كما كتشوفوا الكلاصاج ديالنا هو كيفاش كيجي، لا بغيونس عاطيه، ولا ديكوراسيون كتبقى ليبر بالنسبه لكم نتوما اللي بغيتو ديروها. نتمنى يكون عجبكم الكاطو ديالنا.